اكيد يعني بالبداية احب ابارك لاخواني اللاعبين، احب ابارك للجمهور اللي حضر اليوم المباراه. قدمنا مباراة جميله، قدمنا كل ما عندنا لحصد على ثلاث نقاط، وهذا الشيء الاهم، وان شاء الله بالمباراة القادمة نقدم جائزة اكثر. افضل لاعب اليوم. اكيد يعني بمساعدة اخوان اللاعبين انه قدرت انه احصد على جائزة افضل لاعب. امجد، بعد هذا الاداء الرائع جدا رفعت سقف الطموح لدى الجمهور العراقي والاعلام العراقي، اداء اكثر من رائع امجد. step by step، ان شاء الله من مباراة لمباراة راح تشوفون الفريق انه قدر اليوم انه الفريق بتوليفه، يعني ما صار 3 ايام 4 ايام، عندنا لاعبين جدد اليوم قدروا انه يحضرون بمباراة ويقدمون اداء ومستوى عالي. ان شاء الله نطمح ان المباراة القادمة تكون افضل لنا. الهدف الاسمى هو كاس العرب ام كسب بطاقة التاهل؟ لا طبعا بطاقة التأهل بلا شك، لكن هذه البطولة هم مهمة ان كلاعبين دوري انه اليوم احنا نثبت قدراتنا داخل الملعب ونثبت للجميع انه كل اللاعبين هم يقدرون انه يروحون يلعبون حتى في كأس العالم. شكرا ابو.